السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معكم زهره من قناة آلات شيوات زهره. ما نطولش عليكم البنات، شي ماعن شريتهم ديال الهبال، يعني ارخص ما يكون، ولكن من عند شعيب. شعيب خرجتي عليا يا شعيب، والله تخرج عليا، وكل مرة غادا عنده، ولكن راه ما فتش 30 درهم، عندك من 15 درهم الى 30 درهم. البنات غنقول لكم كل حاجة الثمن ديالها. هادو 12 كاس، ماشي البنات 12 كاس ب 600 ريال. انا نوريكم شي الشكل ديالهم كيدير. 12 كاس ب 600 ريال، خديت جوج كرتونات. هادو البنات 300 ريال الواحد. البلاطو خديت انا جوج، ولكن كل بلاطو ب 10 دراهم. هادو البنات 5 طباصل ب 20 درهم، 400 ريال 5. ها غير مغلفه وريتكم باش تشوفوا الشكل ديالو كيدير. شتي هادو البلاطوات اللي حمقوني ورجعت ما بغيت ناخذ منهم تاني ما لقيتهمش، بجوج ب 600 ريال. واعرين واعرين البنات، حمقوني انايا. ب 600 برجيلاتهم جوج ب 600 ريال. انا غنوريكم كارطونه ديالته باش لا بغيت لا مشيتو، حيت قال راه نزلت السلعة، راه جابهم تاني. هي هذه الكارطونه ديالته، شتي البنات بجوج ب 600 ريال. هذا ب 600 ريال، هذا ديال ال dessert. ها هو شتي البنات، هذا ديال ال dessert ب 600 ريال. اي حاجة dessert، اي حاجة حطي فيها. انا بعداك الماعن ما كنخدمش بهم حاجة وحده، كنخدم بهم شحال من حاجة. هادو الكيسان ب 30 درهم، 600 ريال. شوفوا البنات نوريكم الشكل الاول كيدير، ولكن فيهم غير جوج كيسان. في كارطونه كاين ثلاثة الكيسان، وكاين غتلقاو غير جوج كيسان، جوج كيسان ب 600 ريال. انا ها هو هاد الزواقه اللي خديت، وخديت هاد الزواقه، وخديت هاد الزواقه الثالثة. اما خديت انا 5 الكراطه اللي خديت. هادو هما المشتريات اللي اقل من 30 درهم، يعني 30 درهم، اللي ب 20 درهم، اللي ب 15 درهم. الا البنات انا هادي زدتو، حيت الكرتون كنت سبقه ووريتكم فيديو الاول كنت خديت منهم، دابا خديت منه كرتون، زدت منه كرتونة او في ال gris هادي اللي ب 12 100 البنات. شتي البنات، ها ما صورت. هادو هما المشتريات ورخاص وزوينين وحمقوني انا هاد البلاطوات. انا كندور كنرجع ثاني هاد البلاطوات، شي واحد كبير واحد شوية صغر منه.